الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله عليك يا سيدي ويا مولاي يا رسول الله. صلى الله عليك يا سيدي ويا مولاي وابن مولاي يا أبا عبد الله. يا رحمة الله الواسعة ويا باب نجاة الأمة. ما خاب من تمسك بكم أمن من لجأ إليكم. يا ليتنا كنا معكم سادتي فنفوز والله فوزا عظيما إن شاء الله. محمد مدينة العلم. محمد مدينة العلم وعلي بابها. محمد مدينة العلم وعلي بابها. الحسين سفينة النجاة وبالفضل سكانها. كفور يا وبالفضل سكانها. هذه الليلة وحشة على زينب والحسين. الله يا بويا خبرني ترى صار وجرالك أشوفك ما ماخذ راحة يا أبا يا علي. ما مستغر هذه الليلة. الله هذه الليلة تسعد أمير المؤمنين. الله عندما أتى أمير المؤمنين إلى المسجد. الله الله يا أمير المؤمنين. أمير المؤمنين عليه أفضل الصلاة والسلام قبل الصلاة بديل يأخذ نظرة على المصلين. وجد رجل نايم على بطنه. ثم أتى أمير المؤمنين وكلمه وقال: قم يا أيها الرجل، والله هذه نومة
رحمتك ما ينامها إلا الشياطين والمنافقين. ابن منجب مخفي سيفه تحت ثيابه ونايم عليه. الله كلم أمير المؤمنين وقال للعين ابن منجم نام على جهة اليمنى إنها نومة الحكماء، وإذا تنام على جهة الشمال إنها نومة الأوصياء، ولا تنام على ظهرك إنها نومة الأنبياء. ثم عاد أمير المؤمنين إلى محراب الصلاة، ثم أذن أمير المؤمنين الله أكبر الله أكبر. إذا أذن أمير المؤمنين في هذه الليلة الله ما بقيت بالكوفة إلا وخرج من بيته يسمع إلى صوت أمير المؤمنين، انتشر على بيوت الكوفة بالأزقة بالشوارع. الله ثم عاد أمير المؤمنين إلى محراب الصلاة، ثم سجد سجدة الأولى بالسجدة الثانية حتى فر اللعين من بين المصلين وناشر سيفه، ثم أتى إلى الإمام ورفع السيف وضرب الإمام على هامته وعليا وشهيدا. صارت ضجة بالمسجد. الله الإمام لا يستطيع لإتمام الصلاة. ثم نادى ولدي حسن اقدم إلي ولدي وصلي بالمصلين. انشغلوا بأمير المؤمنين. ثم صلى الإمام الحسن كمل الصلاة بالمصلين. عندما فرغوا من الصلاة نادى أمير المؤمنين ولدي حسن ولدي حسين خذوني إلى الدار. الحسين على يمين والحسين على شمال. وخذوا يفتشون أمير المؤمنين حتى وصلوا إلى الدار. قبل وصولهم إلى الدار نادى أمير المؤمنين يا أبو الفضل. الله كلم العباس بالفضل قال له يا أبو الفضل اذهب إلى الدار، اذهب إلى الدار وخف زينب المشوفني بهذا المصاب. زينب كم تتحمل مصائب، قبل سنين فقدت أمها الزهراء وهسه تشوف هذا الموقف تتأذى زينب ما تتحمل. ثم أتوا إلى الدار وضعوا أمير المؤمنين في تلك الدار. زينب علمت ببصار على أبيها أمير المؤمنين. نادت أخي حسن أخي حسين أخي عباس ماذا جرى لأبي؟ اخبروني لماذا الناس مجتمعة أصحاب أبي واليتامى والناس تبكي؟ شنو صار؟ شنو جرى؟ بعد ما يقدرون يخفون على العقيلة زينب. ثم نادى الحسين يا زينب
الله. اللعين ابن ملجم طبر أبينا أمير المؤمنين على هامته. الله. ثم اجتمعت الناس جميعا أصحاب الإمام اليتامى وبدأوا يبكون في دار أمير المؤمنين. الله. ثم نادى الحسن: يا أخي يا حسين، أحضر لنا طبيب يكشف على ضربة أبي. ثم ذهب رجل من أصحاب الإمام حتى أتى بطبيب. فالطبيب عندما جلس نحو الإمام وأخذ يكشف على ضربة الإمام، نادى الطبيب: علي بالباية. شوف هذه اليتامى كل واحد جاب له قدح من اللبن من بيته إلى الإمام. الطبيب شرب الإمام ثم رفع راسه من الإمام، نادى: يا حسن يا حسين يا أيها الناس، والله إن السيف الذي ضرب الإمام كان مسموما. الإمام لا يستطيع الشراب ولا طعام، السيف الذي ضرب الإمام كان مسموم. الله. اللهم لعن ابن ملجم قاتل أمير المؤمنين. أمير المؤمنين عليه السلام يتقلد من شدة الألم حتى أتوا في خبر حسين قبضوا على المجرم ابن ملجم. ثم علم أمير المؤمنين: نادى ولدي حسن ولدي حسين، واطعموا أسيركم من ما تأكلون وشربوا من ما تشربون. إذا شفيت من الجرح سوف آخذ ثاري ضربة ضربة، ولا فارقت الحياة لا تضربوا إلا ضربة واحدة. الله. شنو الوصية؟ بقى يومين أمير المؤمنين وهو يعاني من شدة الآلام. يوم الثالث أمير المؤمنين فارم الحياة ويا شهيدا. ثم أتى الحسين عليه السلام قال: هم جيبوا ابن ملجم. ثم نادى أخيه الحسن: لا يا أخي يا حسين، أنا اللي ضربة واحدة. ثم جرت سيف الإمام الحسن وضرب اللعين ابن ملجم ضربة واحدة بالسيف. تقول الرواية: عادلوا على الميزان ما ينكس الميزان. الله. شنو من ضربة الإمام الحسن؟ وخروح ويا زينب هذه الليلة. الله. بهذه الأبيات على أبيها أمير المؤمنين. الله يساعد العقيدة، الله يساعد الحسين بفاضل. ويا قبل سنين فارقنا من الحنون، والله قبل سنين فارقنا من الحنون، واليوم فارقنا والله فارد وأنا سخين أفارد أنا سخين والله يفي على عيانا وحريمه يا والدي
نصير من زغريتي أين يا أبوي يا والدي أنا صير من زغريتي أشعار الأب يا ناس خير والله صار الأب يا ناس خير يسري على عيال الحريم يا أبوي يا أبوي شلون نعيش وبنياك يا وبعد من نصيحة يا بي تنفتح قلبي بضربة عني والله انفجاع قلبي بضربة علي يا ابويا يا بيت وبعد ما يحلى من زادني يا علي ما كمل صيام أبونا علي ما كمل صيام أولاه جان العيد وعياله يتامى وابن والجن ورابون على أخويا حسين هذه الليلة هذه وحشة الدار عقبها بنا علي زينب ذكرت موقف كلمت أخيها الحسن الحسين قالت له أبي سمعت قبل ما مات ذكر قال أكو كفن مخلي أنا فجهزوا كفن إلي وكفن للحسن أشو ما ذكر الحسين أبي يعني ما إذا كفن الحسين الله نادى يا زينب سمعت أبي عند معلومة أبي من جدي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال إن الحسين خل اخذكم الى كربلاء هذه الليله الله ان الحسين كفن من دمايا يبغى 3 أيام على رملة كربلاء بلا غسل ولا تكفير يا ابا عبد الله حسين يا حسين
خرج ويا زينب تقولهم تعالوا هاي يوم عاشر في ارض كربلاء هاي العقيده هاي والله تعالوا لبنكم غسلوا تعالوا لبنكم غسلوا والله يجيبوا جفن وياكم ولفوا يا بياض. والله هذه الابيات صعبه وتفتح الغلو في هذه الليله، واحنا مفارقين امير المؤمنين هذه الليله ويا زينب. لبنكم غسلوا وجيبوا جفن وياكم ولفوا يا هذا ويجرح لا تجمعوا. عاد زينب وين توجهت؟ نحو عنها فاطمة الزهراء. الله والله تعال يا محسن لياك تعال يشوف كربلاء السيف الماضي يما شوف كربلاء السواد يا بحالي يما وحيدة وحال الضيم حالي يا شوف اخوتي مذبحك بعض يا يما. من يتحمل هذا الموقف؟ يا زهراء يا عماه تعالي وانظري الى حال العقيده زينب. يا حال الله الحسين قتيل ابو الفروع والله وين الذين غرعدين يا ابوي. بقت وحيدة شريكة زينب لا ناصر ولا معين. ويا وين الذي ينقر علينا ويروح يا محمد بحرنا يا ابوي. والله كان ما يعرف كان ما يعرف ولينا اهل على من سهم نبت بعينه يا ابوي. يا على من سهم بعينه عن زينب يحجون عني. صدق ام المصايب زينب، حملت مصايب زينب قبل سنين فارقت امها الزهراء وهسه ابيها امير المؤمنين فارقت الحسين ابو الفضل. الله يساعد قلب العقيده. والله أنا زينب يا أبوي أنا زينب يحجون عني يا أبوي. والله أنا زينب يا أبوي يحجون عني. عني سليك المصايب بويا ما وصلني مصايب حسين
الداهن وحدة دثر وحدة الفن يبغى نزلا على عيوني وأمني والله نزلان على عيوني هذا بيت الدعاء، هذا فاطمة الزهراء، هذا تحب فاطمة الزهراء ذكر الإمام الحسين والله سماوات ويد وبقيت متوسد عليه يا ابويا بويا بقيت 1900 جرح بأيه أنا لا جرح واحد وداعي بويا والله وداوي انا شيدا يا جرح يا جرح خليه والله بس جرح بقلبه يا زينب والله بس جرح بقلب عينك شعبي بهذا يا زينب لا تبيت وين دورت طلعت اليمينه ودورت وتروح على الحومه والله لقيتك عدت يمه وعاتبه أنا قعدت وعالم الزهراء أنا قعدت يمه وعاتبية مثلك شلون العاف بيت بيت يا خويا بفاضل خويا العلم وين وين جودك الله زينب تخاطب اخيها ابو الفضل خويا العلم وين جودك يا خويا والعلم وين جوبك خويا قلب يا كتير طاح زنودك خويا يا حسين خويا يا بفاضل هم يعودكم الزمان يا خويا خويا هم يعودكم الزمان وبالمشى منا يا خويا خويا العلم وين جودك قلب يا كتير طاح زنودك يا خويا زمان هم يعودك خويا وترد يا ابنك نسيه يا ترد يا ابنك إنا لله وإنا إليه راجعون يا الله اللهم صل على محمد وآل محمد
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. من يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. من يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. باسمك العظيم الأعظم يا الله، باسمك الكريم الأكرم يا الله. اللهم عاف وشاف كل مريض بجاه مريض كربلاء زين العابدين. اللهم ارحمنا يا الله وارحم المؤمنين أجمعين يا الله. إلى شرف النبي والأئمة الطاهرين، إلى أرواح العلماء والسادات، إلى روح أم البنين، أرواح موتانا موتى المؤمنين والمؤمنات، إلى أرواح موت حشد الشعب، إلى روح سيد جاسم رحمه الله من يقرأ سورة الفاتحة معطرة بذكر الصلاة على محمد وآل محمد. اللهم صل وبارك وسلم على نبي الرحمة أبو القاسم محمد وآل محمد. الفاتحة.